السلام عليكم اخوان الاخوات. في هاد لا فيديو غادي نشوفو ان شاء الله كيفاش نقدروا نديرو اون امبريسيون ديال اون بياس من دو ا ا زد، من لو موديل 3 دي حتى لامبريسيون فينال و لو برودوي فينال. دونك كيف ما كتشوفوا غادي نوريكم واحد لو سيت اللي كتقدر تمشي تاخد دي موديل غراتوي مصايبينهم الناس كيبارطاجيو الناس لي موديل اللي كيصايبوا 3 دي. الا كنتي مبتدئ ومازال ما كتستعملش لي لوجيسيال دو كونسيبسيون 3 دي، تقدر تمشي تاخد دي موديل ديجا واجدين كيف ما كتشوفوا في الشاشه. كاين جميع الانواع، كاين لابرونتيساج، كاين لي جوي دي زونفون، كاين لي زوتي، كاين لي اكسسوار ديال لي زامبريمون 3 دي. الناس يقدروا يخدموا دي بروجي بور لي زامبريمون 3 دي ايتترا. حنا غادي نشوفوا كيفاش في هاد لا فيديو كيفاش نقدروا نتيليشارجيو ان موديل غراتويتمون 3 دي ونمشيو نديو لو لوجيسيال دو ديكوباج كون فا فوار، ومن بعد ندوزو لامبريسيون. كما كتشوفوا انا خصني هاد لو موديل هذا واحد لي بياس سوبور ديال بريز الكتريك. غادي نامبريميو دابا في نفس الوقت. غادي نعطيكم لتحت في الشاشه لامبريسيون que j'ai démarré en même temps باش نربحوا الوقت ولا فيديو ما تاخذش بزاف ديال الوقت. نخلي لكم لامبريسيون en même temps. غادي نشوفوا كيفاش لي زيتاب نتيليشارجيو هاد لو فيشي ونديوه لو لوجيسيال دو ديكوباج اللي ندخلو فيه لي بارامتراج اللي بغينا، ومن بعد نلونسيو لامبريسيون كيف ما قلت لكم لونسيتها اون ميم طون باش نربحوا الوقت. لي زيتاب سي تري سامبل. كتمشي كتكليكي على داونلود ولا تيليشارجي، كتسنى كيلكو سكوند لو طون لي تيليشارجي لك لو فيشي، من بعد كتلقاه في لو دوسي ديالك في لي تيليشارجمون. كيف ما كتشوفوا في الشاشه كيتيليشارجي لك لو فيشي 3 دي مع كيلكو انستركسيون. مي لو بلوز امبورطون هو لو فيشي 3 دي اللي غادي نمشيو نشوفوه في لوجيسيال دو ديكوباج دابا. لي لوجيسيال دو ديكوباج كاينين بزاف، مي انا غنتكلم لكم على Ultimaker اللي هو اللوجيسيال اللي معروف واللي كيخدموا به لا بلوبار ديال الناس في الامبريسيون 3 دي. دونك كيف ما قلت لكم سي ان لوجيسيال دو ديكوباج، سي اون ايتاب امبورطونت مهمه. ما نقدروش ندوزو من الموديل 3 دي ديريكتومون لامبريسيون، خصنا ضروري ندوزو بالبارامتراج والديكوباج. حنا جبدنا لو فيشي ديالنا دابا كيف ما كتشوفوا في الشاشه. خصنا جوج ديال لي بياس، دونك غادي نكوبيو ونديرو دو كوبي تري سامبل. بوطون دروا كليكيو على دوبليكي لو موديل، غنزيدو ان دوزيام موديل غنحاولو نقادوهم. هذاك سي لو بلاطو ديالنا. غادي نحاولو نقربوهم واحد شويه ونقربوهم مع بعضياتهم كومسا لامبريمونط ديالنا ما تضيعش الوقت باش انها دوز من بياس لبياس. كيف ما كتشوفوا نيت في الشاشه قربناهم باش ان هذيك لابوز لو باساج من بياس 1 لبياس 2 يكون تري رابيد، كتربح في الوقت بيان سور دامبريسيون. هنا كيف ما كتشوفوا قاديناهم حطيناهم في لو بلاطو ديالنا. كتبان ليا اون بوزيسيون اوبتيمال بور لامبريمونط، ومن بعد غادي نمشيو لو بارامتراج ديال لامبريسيون. لي بارامتراج في جهه اليمين كيف ما كتشوفوا كاينين بزاف ديال لي بارامتراج. باقي لحد الان ما شفتهمش كاملين، مي كاين ديجا ان بروفيل لي Ultimaker مصايبو لك نتايا باش تبدا ديجا لي زامبريسيون ديالك اون توت فاسيليتي. ابخي لا بغيتي تمشي لي بارامتر افونسي سا سخي ان شاء الله لي بروشين زيتاب. كيف ما كتشوفوا هنا البروفيل كاين امبريسيون ب 0.2 ب 0.15 ب 0.1 ملم. هادشي il définit tout simplement لا فينيس، كيفاش بغيتي لا فينيسيون ديال لو برودوي فينال ديالك. واش 0.1 كتعطيك اون فينيس امبورطونط، غير هو كتاخد بلوس دو طون. بغيتي الصلابه ديال لا بياس تكون مهمه، هي هاد لابارتي هادي اللي كنشوفوا دابا لا دونسيتي دو رومبليساج، يعني هذيك البلاستيك ديالنا واش غادي نعمروه 100% ولا نعمروه غير النص 50% او 20%، بيسكو هاد لا بياس ما غاديش تهز تقل وما محتاجاش في ان ميكانيزم. غادا تهز غير دي بريز الكتريك. دونك 20% كتبان ليا كافيه جدا. ديجا امبريميت ب 20% وكتبان ليا انه لا بياس كافيه باش انها تهز اون بريز الكتريك وتهز اكثر بوركو با افيك 20%. شحال ما عمرنا البلاستيك شحال ما سي الصلابه كتزاد واوتوماتيكمون كيتزاد حتى الوقت ديال لامبريسيون، وكيتزاد كتزاد حتى في لو فيلامون ديالك. كتكونسومي بلوس دو فيلامون. من بعد عندنا بزاف ديال لي بارامتر. كاين مثلا طومبيراتور دامبريسيون 205 درجات اللي عطي لو كونستركتور ديال لو فيلامون اللي كنخدم به. كنريسبكتي غير الفيلامون ديالي شنو مكتوب فيه في
في لي بارامتر وكنمشي ندخلهم هنا عندنا 205 درجات والبلاطو كنشوف فيه 60 درجة بين 50 و 60 درجة. هو لو شوفاج اوبتيمال باش تكون اون بون اديزيون. من بعد كاين دوطخ بارامتر مثلا انا كنستعمل كيف ما لاحظتوا في لامبريسيون ديالي كنستعمل واحد لو سوبور داديزيون اللي كيخلي ان هذيك لا بياس ما تتحركش في الوقيته ديال لامبريسيون. البلاطو كيف ما شفتو كيمشي وكيرجع. لا بيوس ديالنا كتسدو بالبلاستيك من الفوق. دونك هاد الحركه ديال الي روتور والحركه ديال لا بيوس ديالنا تقدر بعض المرات تحرك لينا هذيك لا بياس. ولا مشات تتحرك هاد لا بياس مالوغوزمون مشى لو بروجي وخاصك تعاود ازيرو. دونك انا كنفضل انني نزيد هذيك لاديزيون هما لي كونتور. نزيد ان بو بلوس دو طون دامبريسيون ان بو بلوس دو فيلامون ونربح. نربح اون تيرم دو ريسك هذيك لا بياس ديالي انا متاكد انها ما غاديش تحرك. بعد كيعطيني اون استيماسيون كيف ما كتشوفوا ليستيماسيون ديال غادي يستهلك لي واحد 28 غرام تقريبا ديال الفيلامون. موان دو 10 متر دو فيلامون غادي ياخذ ساعتين ونص ديال لامبريسيون. كنديرو الديكوباج باش كنقدروا نشوفوا لي زيتاب. كيف ما كتلاحظوا انه زدت لي كونتور هما لاديزيون نقدروا نحيدوهم. الناس اللي كيبغيو يحيدوا لاديزيون غادي نشوفوا من بعد كيفاش نقدروا نحيدوا هاد لي كونتور من لامبريسيون ديالنا. كيبقى ان شوا واختيار ديال واحد كيفاش بغى امبريمي. اذا كتبان لي لامبريسيون سالات غادي نمشيو نشوفوا لي زارتيكل ديالنا ولا لي برودوي ديالنا كيفاش خرجوا. كتبان لي لا فينيسيون واخا خدمنا ب 0.2 كيف ما كتلاحظوا معايا فينيسيون با مال ما بيعاش. سورتو بوغ ان سوبور اللي غادي يشد لينا دي بريز الكتريك كيف ما قلت لكم غادي يكون مخبي اكسيتيرا. ماشي مهم انه يكون برودوي فيني ا 100%. كيف ما كتلاحظوا هنا كنحيد هذاك لو سوبور داديزيون اللي قلت لكم عليه تو طالور اللي كيعاوني انا بزاف باش ما نضيعش لامبريسيون ديالي وباش ما نعاودهاش. بارفوا كيف ما كيوقع يقدروا يوقعوا المشاكل ونعاودها من الاول. كنفضل انني نزيد هذاك لو سوبور. وكيف ما كتشوفوا معايا هذا هو البرودوي فينال. كتبان لي لا كاليتي با مال بالنسبه لان امبريسيون 02. كنتمنى تكون عجباتكم هاد لا فيديو. غادي اون فوا انستاليها في بريز الكتريك ان شاء الله. ناخذ لكم اون فوتو ونوريكم كيفاش جا المنظر النهائي ديال لا بريز الكتريك ديجا مونتي. كنشكركم على التتبع ديالكم. كنتمنى هاد الفيديو تكون فاتكم وكنقول لكم الى اللقاء.